وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض
يمشون على بسم الله
والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا يسرفون
ومن يفعل ذلك يلقى بسم الله
إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم السماء أم والأرض بعد ذلك دحاها والأرض بعد ذلك دحاها